إلى العاملين 002 و 003، إلى دوس واتريس، عنا مهمة جديدة، والمهمة هالمرة هي تقييم التاكوس روميو وجولييت. هالمرة مطلوب تقييم سري جدا، ومطلوب تبيين الأروماز، الفليفرز، الأش، البيرن والسموك. مثل العادة معكم أقل من 24 ساعة، تنتهي قبل نص الليل. You are totally on your own. Buenas noches. مرحبا. التاكوس أخيرا، هذا الآتي من البعيد حاملا إرث الروميو المهيب. للروميو تاريخ لا يستهان به من الليمتد اديشن. شارك الروميو بأول إصدارات الليمتد من سنة 2000 مع الإكزيبيشن نمبر 2، ذاك المارد من فيتولا البروميننتي، من يذكره؟ حج عاصم، للوهلة الأولى يعجز الكلام، لون وريحة ذكية وشكل خارجي جميل جدا. بالفعل للروميو تاريخ مشرف بإصدارات الليمتد. ننسى ما أكيد ما بننسى، لنرجع نتذكر شوي السين اللي تلت سنة 2000، 2001 الروبستو، 2003 الهيرموسس نمبر 2، 2004 الهيرموسس نمبر 1، وال2005 البيتي بيراميد. ننسى أكيد ما بننسى تاريخ مجيد من الإصدارات ومن الليمتد اديشن. فعلا عاصم لن ننسى. وهل يخفى القمر؟ بال2007 الإكسيدوس ذاك المارد الآخر، بال2009 الديوك الشهير، ال2013 الديلوكس، وال2016 الكابيلاتوس. سلسلة من مطابة ولذ. خلينا من البكاء على الأطلال يا إلي يا صديقي، خلينا بالتاكوس الجميل. فيتولا تاكوس هو تاكوس امبيريال 49 انجيج 168 ملم ان لانكس، رابر القميص، فيرم شديد السمار، اويلي مشبع بالزيت، ونضر لا يتوافق مع اي من اصدارات الروميوز اللي هن عهدناهم. جميل جدا رغم بعض الخشونه. مش مهم، لحية الرجال فيها خشونه حج، لكن فيها رجوله ووقار متناسق. قد يكون الوصف الأفضل، كأنه حيك هذا النمط الفيتولا خصيصا للتاكوس. الملفت قاسم انه التاكوس ما له أوجه شبه مع أي من الروميوز اللي سبقوه في الشكل أقله، استثناء وأقول وربما قد يكون ابن عم إصدار 2003 الهيرموسوس نمبر 2. صحيح، لا نسب ولا قرابة، ولكن باك تو بزنس. الكولد رو يظهر نعومة، نسبة نيكوتين معتدلة، ما في أثر أموني أو لمخلفات عضوية، خليط من الأرز والصنوبر. كوكتيل رائع، أرز وصنوبر وجوز محمص، سحب رشق. شو متناسق ورشق، كأنك تناجي الفرس الشهباء. انت بتعرف علاقة الحميمية مع السحب الأول، ولكن اليوم أخذت العلاقة منحى جديد تماما. إعجاب، حب، غرام. بصراحة إلي، بصراحة شغلة كتير كبيرة. حط عن ظهرك حج، هاي العواطف الجياشة منوش علم، انتبه لي، جنوبية هاي، روق.
حج بصراحة قد نكون قدام سيجار ظاهرة، وإذا منيش غلطان كمان جنوبية، هاي جنوبية كمان، ما بين طعم الجوز وطعم الصنوبر لمح معي طعم الكولا. معقول؟ بالثلث الأول طعمه رائحة للصنوبر، من المرات القليلة اللي بيصدف انه الفليفر واروما بيلتقوا ببداية السيجار. إلي شو رأيك؟ هيدي صدفة ولا أكثر من صدفة؟ أبعد من صدفة حج. بصراحة الملفت جدا والغريب جدا اللقاء بين طعم كوز الصنوبر مع حبة الصنوبر. amazing. بالضبط amazing. في تلاعب بطبقات طعم الصنوبر، قليل من طعم الجلد، ظهور خفيف لنكهة الخشب الرطب. إلي شو فينا تعطينا عبارة توفي حق الحريق؟ بصراحة حج حريق رائع. اسمع هاي: كخط الأفق عند المغيب بين بحر العرب والمحيط الهندي. قوية كتير هاي. مع الغوص بالثلث الثاني تسابق بين طعم الجلد والبندق، ضمور مأسوف عليه للصنوبر. هل حنشهد ضياع لطعم الصنوبر بالثلث الأخير؟ خليني أنا رد لك كمان وحدة على القاش: مهابة الأسد الأغرش. شيء بدل على حريق شبه كامل وغياب شبه كامل للرواسب العضوية. إلي أي ملاحظة عن الثلث الثاني، وإذا ممكن ريتروهيل؟ قبل الريتروهيل ورأيي بالريتروهيل، لون مايل للأبيض حج. يمكن عندك أكثر من عندي، لفت لي نظري هالموضوع. حج راداراتك مثل العادة لم تخطئ ولن تخطئ anyway. حافظ التاكوس على سترينكس غير معهودة بالروميو. سترينكس إنما قوة ناعمة، نوع من القوة الناعمة، ممن بيأكد على تقديرك الأول إنه التاكوس سيجار ناضج. الثلث الأخير هو المفضل عندي. عند الامتحان يكرم السيجار أو يهان. هون ببين الجواد الأصيل إذا بيكمل السبق للآخر أو بيتراجع. مبالغة حج، مبالغة لا أساس لها. إذا بدي أقول أكثر هي نظرية من أساسها مغلوطة. معلش إلي، لكل واحد مدرسته. معلش، أنا برأيي إنه السيجار الناضج المكتمل العناصر بيكمل السبق للآخر حتى الرمق الأخير واللي هو الثلث الثالث. هون المحك. شردك يعني طول بالك، كلماتها كبيرة مش عم بقدر ابلعها حج شردانة. سلاسة غير منقطعة، خسوف كامل للصنوبر، حلول متوقع لطعم ترابي غالب إنما غير مزعج، جلد خفيف، أكاد أقول إنه لذيذ. قد أضيف حج ظهور غير متوقع لعشب ندي. يحمر ريتروهيل تاني إذا بتسمع. تفضل. أكيد. قوة السيجار ناجزة كاملة، لمحات عشبية وردية نضرة وأروما ذكية جدا، عادة ما صحيح. تكون نادرة مع نهاية السيجار. صحيح. بالخلاصة إلي أوفرول فينا نقول إنه الروميو تفوق على نفسه بهذا الإصدار، شخصية متميزة، مكتمل النضوج وأفق شديد. رأيي إلي هالسيجار حجز لنفسه مكان بين الكبار. التاكوس ينادي. اسمح لي شوي اطلع شاعري. انا لست الروميو العادي، انا لورنس اوف ارابيا الشقي الاشقر، وقد لفحته شمس البادية فحال اسمرا عربيا. كلام جميل جدا إلي، رغم انه اتهمتني باول الحلقة بالمغالاة والعواطف الجياشة. حاج بعتقد صرنا حاضرين. نستعرض العلامات تبع التابلو، فينا نشوف. صار وقتها. صحيح. لحظة الحقيقة، الفيردكت.
ال91.5 هي علامة جيدة، انما انا شخصيا كنت حابب شوف التاكوس عم ياخد 93 وما فوق، انما سألت إلي بسمح لنفسي أولى تسلم ما خلته يوصل لهالرقم، فهو كان العقبة. الملخص المفيد اللي فيني أقوله إنه التاكوس سيجاري بينشرى منه الكمية المتوفرة، السعر معقول جدا، ومرشح انه ياخذ السعر بعد اللي بيستاهلوا اكثر من هيك، مع تمني خاص لإلي على شركة روميو وجولييت انه اذا هذا الاصدار ممكن يصير ريجولر بدل ما يكون ليميتد اديشن على غرار الوايت تشرشل. تمني بمحله حج راسم، يا ريت. 5 علب قد يكون رقم معقول. أنا سعيد بالمعدل بعكسك يلي التاكوس حققوا في الختام. التاكوس صناعة ممتازة، صحيح، نضوج مبكر، حضور لافت، لاتيني الهوى، عربي القامة. قوية هذه عربي القامة.